السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاول نديروا واحد ديمونستراسيون على لي غولاسيون ميتريك دوز ان تريونغل ريكتانغل، يعني العلاقات المتريه في مثلث قائم الزاويه اللي هما هادو كاينين 4. اليوم غنديروا ديمونستراسيون على كل وحده منين جات. داكوغ. الوغ اول حاجه عندنا واحد تريونغل ريكتانغل، يعني مثلث قائم الزاويه اون ا في النقطه ا، وعندنا اش هو لا بروجيكسيون اورتوغونال ديالو على بي سي، ديال ا على بي سي. الوغ حتى ا اش فهي عموديه على بي سي. الوغ دابا غادي نحاولوا نبداو بالاولى كيفاش غادي نخرجوها. الوغ هنا عندنا لا سيرفاس او لا لير دان تريونغل، لا سيرفاس دان تريونغل. كيفاش كنديروا ليها؟ كنديروا هذا الوتر مضروب في الارتفاع على جوج، يعني هكا كيفاش كنحسبوا الطريقه الاولى. يعني في العادي كنديروا بي ا اش مضروبه في بي سي على 2. داكوغ. هادشي في جميع المثلثات. اما الا كان عندنا مثلث قائم الزاويه فكنديروا هادوك الاضلاع اللي كاينين على ديك الزاويه القائمه، يعني ا بي في ا سي، وكنقسموها على جوج. اذا غنديرها حتى هي نفسها في هذا التريونغل. اذا عندي هنايا هذه مثلا اس بالطريقه الاولى و اس بالطريقه الثانيه، فكتساوي ا بي مضروبه في ا سي على جوج. داكوغ. واللي خصكم تعرفوا هو ان راه المساحه كاينه مساحه واحده، ميمكنش تكون المثلث عنده جوج المساحات مختلفين. اذا هذه المساحه راه هي هذه المساحه، دونك هي غير حسبناها بطريقه اللي مختلفه. ومن هذا كنجيبوا ان ا بي مضروبه في ا سي على جوج كتساوي ا اش مضروبه في بي سي على جوج، وكنقدروا نختزلوا جوج مع جوج وكتبقى لينا العلاقه اللي هي هذه. الوغ ها هي الاولى فاحنا بيناها بسهوله باستعمال لا سيرفاس او المساحه. ندوزو العلاقه الثانيه. بالنسبه للعلاقه الثانيه فاحنا بغينا نبينوا ا سي و سي 2. شنو كنا كنعرفوا على المثلث؟ يعني شي حاجه اللي كانت كتفيدنا وفيها الاو كاري، يعني شي حاجه او سي 2، فهي عفوا تطبيق مبرهنه فيثاغورس. الوغ لو تيوريم دو فيثاغور شنو كيقول لنا؟ فعندنا بي سي او كاري كتساوي ا سي او كاري زائد ا بي او كاري في المثلث ا بي سي. عاد نقدروا نخرجوا حتى من المثلث ا اش بي فهو قائم الزاويه في اش، دونك غيكون شنو هو الوتر ديالو؟ هو ا بي او سي 2. اذا ا بي او سي 2 غتكون كتساوي هي ا اش او سي 2 زائد اش بي او سي 2. نجيو عندنا مثلث اخر حتى هو قائم الزاويه هو ا اش سي. اذا غتكون عندنا ا سي او كاري كتساوي ا اش او كاري مضروبه في اش سي او كاري. داكوغ. وهنا اللي غيقدر لازم يحاول انه يعاوننا سورتو في هاد لابارتي ديال الاو كاري. داكوغ. هاد العلاقه هذه هي تطبيق مبرهنه فيثاغورس، وكنطبقوها بزاف ونخرجوا هاد لي غولاسيون ميتريك سورتو هاد لي 3 الاخرانيين. داكوغ. الوغ عندنا عاوتاني اش كتنتمي لبي سي. اذا بي سي شنو كتساوي؟ بي سي كتساوي بي اش زائد اش سي. هذه علاقه اللي هي عاديه، فنقطه من واحد السيغمون فكتساوي المجموع ديالهم بجوج. صافي. وغادي نبداو دابا خدمه. الوغ ا سي او كاري ملي نجبدها من هذا المثلث الاولاني باش نحاول نخرج هذه. الوغ عندنا بي سي او كاري كتساوي ا سي او كاري زائد ا بي او كاري. يعني شنو كتساوي ا سي او كاري؟ كتساوي بي سي او كاري ناقص ا بي او كاري. داكوغ. انا شديت هذه مبرهنه فيثاغورس وحطيتها، باقي ما درت والو. الوغ بالنسبه لي انا ديما خصكم تشوفوا تفيزيو على الريزولطا. علاش باغيين توصلوا؟ انا بغيت نوصل للسي اش في سي بي. الوغ عندي هنا واحده، عندي هذه ولكن ما عنديش اش، دونك نجي غندخل اش هنايا. شنو غتولي عندي؟ تولي عندي بي اش زائد اش سي. ما تنساوش ان هادشي لو تو او كاري موا ا بي او كاري. الوغ هنا غتولي عندي متطابقه هامه غنجي نديرها هي بي اش او كاري زائد جوج بي اش مضروبه في اش سي زائد اش سي او كاري موا ا بي او كاري. داكوغ. الوغ هنا اش سي هاهي، ولكن ما عنديش سي بي، دونك نقدر نخرج من هنا سي بي. فشنا هي بي اش؟ هي بي سي ناقص اش سي. اذا غادي نحاول نخدم بهذه. اذا بي اش او كاري بلس 2 عامل شنو هي بي اش؟ قلنا
هي بي سي ناقص اش سي. داكوغ، نضرب هادشي في اش سي، ما تنساوهاش هنا نضرب في اش سي زائد اش سي او كاري ناقص ا بي او كاري. الوغ شنو غنجيو مازال هنا؟ غادي ننشر، اذا بي اش او كاري زائد 2 بي سي مضروبه في اش سي. الوغ هاني تقريبا خرجت هادي اللي بغيت. الوغ ناقص 2 اش سي او كاري زائد اش سي او كاري ناقص ا بي او كاري. يعني هادي غادي تولي عندي ناقص اش سي او كاري ناقص ا بي او كاري، وغتبقى عندي هاد بي اش او كاري. صافي نجيب هادي لهنايا لان بغيتها في الاخر تبقى عندي. سي بون. الو دابا شنو غادي ندير هنايا؟ فاذا جيتو تشوفوا الوغ عندي هنايا نقلب فين كاين هي اش بي او كاري هي ا بي او كاري. الوغ هنا نقدر نعوضها ب ا اش. شنو كتساوي ا اش او كاري؟ ا اش او كاري كتساوي ا بي او كاري ناقص اش بي. اذا غنجي هنا غنعمل بناقص ناقص ا بي او كاري، وفاش ناقص حيت هادي ما فيهاش غتولي هنا ناقص بي اش. فإلا جيتو دخلتو على هادي غتولي عندك ناقص ا بي او كاري، وناقص مع ناقص هو زائد. صافي هادشي درت انني عملت بناقص ناقص اش سي او كاري، وهنا غادي نخلي 2 بي سي مضروبه في اش سي. الوغ هادي قلنا هي ا اش او كاري. داكوغ. الوغ غتعطيني ناقص ا اش او كاري ناقص اش سي او كاري 2 بي سي فوا اش سي. الوغ هنا عندي اش سي او كاري وعندي ا اش او كاري. الا عملت بناقص تعطيني ناقص اش سي او كاري زائد ا اش او كاري. داكوغ. ا اش او كاري زائد اش سي او كاري هي ا سي او كاري. دونك هنا غتولي عندي ا سي او كاري كتساوي 2 بي سي فوا اش سي ناقص ا سي او كاري. داكوغ. غنجيب هاد ا سي هنا غتولي لي زائد، دونك غتولي لي 2 ا سي او كاري كتساوي 2 بي سي مضروبه في اش سي. غتمشي ليا جوج مع جوج تعطيكني ا سي او كاري. لا ريلاسيون اللي بغيت هي بي سي فوا اش سي اولا سي اش بحال بحال. داكوغ. الوغ هادي العلاقه. المهم هادي العلاقه الطويله فيهم، يعني الديمونستراسيون ديال هادي هي الطويله، ومن بعد غتشوف بلا جوج ساهلين بزاف حيت غنستعملوا هادي. ندوزو للثالثه. الوغ الثالثه هي بغيتنا نبينو ان ا بي او كاري كتساوي بي اش مضروبه في بي سي. الوغ غادي نجي عاوتاني لهاد العلاقه ديال المثلث. بي سي او كاري كتساوي ا سي او كاري زائد ا بي او كاري. اذا شحال كتساوي ا بي او كاري؟ ا بي او كاري كتساوي بي سي او كاري ناقص ا سي او كاري، وانا ا سي هي بينتها قبيله. الوغ هنا غادي نجي بي سي او كاري ناقص سي اش مضروبه في سي بي، ونقدر نديرها بي سي قلت لكم بحال بحال. داكوغ. الوغ غتعطيني بي سي عامل البي سي ناقص سي اش. داكوغ. الوغ شنو هي بي سي ناقص سي اش؟ بي سي ناقص سي اش كتعطينا بي اش. داكوغ. الوغ تعطينا بي سي مضروبه في بي اش. اي فوالا هذيك هي الغولاسيون اللي بغينا حنايا. كيف شفتوا سهله بزاف، يعني شكون اللي كتكون فيها الخدمه شويه هادي، اما الاخرين فهما ساهلين كيخرجوا ليها. ندوزو للاخرى هي ا اش او كاري. الوغ بالنسبه ل ا اش او كاري غادي نشوف غنخدم بي اش ا بي او كاري. الوغ انا خدمت هادي. داكوغ. حيت انا بغيت الوغ اش بغيت اش بي وبغيت اش سي. الوغ نخدم بعد شنو كتساوي عندنا ا بي او كاري كتساوي ا اش او كاري زائد اش بي او كاري. الوغ ا اش او كاري كتساوي ا بي او كاري ناقص اش بي او كاري. الوغ ا بي او كاري فانا جيت عوضت هنايا هي بي سي مضروبه في بي اش. غنضرب باردون ناقص اش بي، نقدر نعوضها هي بي اش او كاري. دونك كنعمل بي اش بغيتها ها هي غتبقى لي بي سي ناقص بي اش. الوغ بي سي ناقص بي اش فهي اش سي. شفتوا بي سي ناقص بي اش كتبقى لي اش، دونك كتعطيني في الاخر اش سي مضروبه في بي اش. هي العلاقه الاخيره.